من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله.
مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب وارنا مناسكنا وتب علينا إنك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله ما شاء الله اللهم زد فضلا. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله